السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. حبيبنا شافعنا هدينا إلى كل خير في مصلحة الأمة جميعا. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم متابعين قناتي وقناتكم، قناة كل ما يخصك في البيت. فيديو جديد النهاردة من عند الطيور بتاعتنا. في الفيديو ده هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، هنتكلم عن حاجة مفيدة جدا وحاجة مهمة جدا للطيور بتاعتنا. الطيور بتاعتنا اللي المفروض ناخد بالنا من اكلها وناخد بالنا من كل حاجة عشان تدينا المكسب اللي احنا عايزينه، او ما بيكونش ان احنا بنصرف عليها وما بتجيبش مثلا مصاريفها. طبعا اي مشروع ما يكون الايراد بتاعه اقل من المصاريف بتاعته فده بيكون خسارة جدا، وخسارة ان الانسان يكمل فيه. لازم اي مشروع يغطي المصاريف بتاعته عشان يكون فيه مكسب او فيه ايراد. تربية الطيور مكلفة برضو، لان العلف والحاجات دي زادت قوي، اسعارها زادت. متعبة برضو، بتحتاج منك وقت ومجهود، عشان كده لازم تاخدي بالك من كل حاجة عشان ربنا يسهل ويطلع لك فيها اي مكسب. المفروض ان احنا بنحصن الطيور بتاعتنا او الفراخ بتاعتنا، بنحصنها طبعا في البيت، بنحصنها من غير ادوية ولا مصاريف عشان يكون فيها عائد مادي. بالنسبة للكتاكيت، انت لازم بتهتمي بالطيور بتاعتك او الفراخ بتاعتك من عمر ما الفرخ بيكون كتكوت وهو لسه صغير جدا. لازم تهتمي به. اول شهر من حياة الكتكوت او عمر الكتكوت ده بيكون اهم شهر. لازم ناخد بالنا من الكتاكيت بتاعتنا او الطيور بتاعتنا في مراحل عمرها الاولانية وهي لسه صغيرة جدا. دي ما تكون مرحلة البناء الاولى اللي بنبني عليها كل شيء بعد كده، وعشان نحافظ عليها ضد الامراض لازم في شوية خطوات كده لازم نعملها. الكتكوت اما بيتولد طبعا بيكون لسه صفحة بيضة كده، لازم تاخدي بالك منه وتعامليه كويس بالنسبة للأعلاف وللأغذية والتحصينات عشان يقاوم الأمراض ويكون عنده مناعة ضد الأمراض. لازم نحافظ على الكتكوت بتاعنا من التلوث والأمراض، نحافظ عليه من أي عوامل سلبية على صحته ومقاومته. عشان كده لازم بنعمل للفراخ بتاعتنا أو الكتاكيت بتاعتنا عملية تحصين كده أو جدول تحصين، زي بالظبط ما يكون عندك طفل صغير انت بتطعم الطفل ده ضد الامراض. التحصين بتاعنا او بتاع الفراخ بيكون بطرق كتير جدا. في اول شهر كده لازم الفراخ نديلها اكل معين بجرعات معينة. طبعا في البداية عمر الكتكوت بنديه علف بادي لانه بيكون فيه نسبة بروتين عالية، نسبة البروتين بتاعته بتكون 23%. انا بكلمكم في الفيديو ده على التحصينات بتاعة الفراخ او الكتاكيت قبل عمر شهر. تحصينات الكتاكيت بتكون كتيرة جدا، لكن التحصين الطبيعي هو اللي في الاخر بيحافظ على الطيور بتاعتك، او هو اللي بيكسب في الاخر. التحصين الطبيعي يعني حاجات طبيعية من البيت بتاعتنا. الحاجات الطبيعية او التحصين الطبيعي زي العسل الابيض. العسل الابيض ده بنحطه على المية وبيدوب طبعا في المية. النسبة بتاعته بتكون 5 سنتي لكل لتر مية. نديه للكتكوت بتاعنا مثلا، الكتاكيت بتاعتنا مرة ولا مرتين في الاسبوع. العسل حلو جدا مفيد جدا للطيور بتاعتنا. في حاجة كمان زي الكركم. الكركم بتكون برضو التحصين بتاعته او كميته بتكون برضو معلقة صغيرة لكل لتر مية. في الليمون بنحط الليمون برضو مضاد حيوي برضو للطيور بتاعتنا. الليمون بنحط نص ليمونة كده لكل لتر مية. الكميات اللي قلنا عليها دي بتنفع لحوالي ما يكون عندك 10 كتاكيت. لازم نحصن فراخنا كده وهي لسه طالعة من البيضة علشان لما تكبر يكون عندها مناعة ضد الأمراض. تربية الطيور جميلة لكن لازم ناخد بالنا قوي من موضوع التحصينات دي. التحصينات دي لو مشينا عليها طبعا هتحمي الطيور بتاعتنا من الأمراض والحاجات دي.
عشان كده لازم ناخد بالنا قوي من التحصينات دي ونحاول نديها للطيور بتاعتنا. حبايبي ده كان الفيديو بتاعي معاكم النهارده. ما تنسوناش حبايبي باللايك لدعم القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.